أهلا وسهلا فيكم بقناتي قناة فتوش كيتشن. وصفتنا اليوم راح تكون كيكة منعشة جدا خصوصا في فصل الصيف، وهي كيكة الليمون. بتمنى طريقتي في عملها إنها تنال إعجابكم. قبل ما نبلش في طريقة العمل، ياريت لو كنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي إنكم تعملوا اشتراك للقناة ليوصلكم كل جديد، ولا تنسوا تدعموا الفيديو بلايك. يلا مع بعض نشوف طريقة العمل. أول شي راح نجهز للبتر ميلك. راح أحتاج 180 ملي من الحليب الدافي. راح أضيف عليه معلقة كبيرة من الخل. مجرد ما ضفنا الخل راح يبلش عندي الحليب يقطع، وهيك عندي اتكون البتر ميلك. وفائدته بالكيكة إنه بيعطيها هشاشة كتير حلوة. هلا رح نبلش نجهز المكونات الجافة. في عندي هون استخدمت كوبين من الطحين، وأنا بهاي الوصفة استخدمت أكواب المقاس. راح أضيف أول كوب وأنخله. وهلا راح نضيف الكوب الثاني. وهلا راح نضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر، كمان هون استخدمت معالق المقاس. وراح أضيف نص معلقة صغيرة من كربونات الصوديوم. وراح أضيف معلقتين صغار من النشا. النشا كمان بيعطي هشاشة للكيكة. وراح أضيف رشة ملح. وراح أحرك المكونات مع بعض لحتى أضمن إنهم يندمجوا كتير منيح. هلا رح نبلش نجهز لخليط الكيك. في عندي هون كوب من السكر، كمان أنا هون استخدمت كوب المقاس. وراح أضيف على السكر برش ليمونتين. وهلأ راح أحرك السكر والليمون كتير منيح. هاي الطريقة راح تطلع كل نكهة الليمون، وتساعد الليمون كمان يطلع الزيوت العطرية اللي فيه، وتعطيني نكهة كتير طيبة للكيك. بعد هيك راح أضيف ربع كوب من الزيت النباتي. وراح أضيف معلقة كبيرة من الزبدة، ولازم الزبدة عندي تكون بدرجة حرارة المطبخ. وهلأ راح أخفق السكر والزيت والزبدة على سرعة عالية لمدة 5 دقايق. بعد هيك راح نبلش نضيف البيض. في عندي هنا 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. راح أبلش أضيفهم بالتدريج، وكل ما تختفي عندي بيضة ببلش أضيف البيضة اللي بعديها. طبعا بخفق خليط البيض لمدة 5 دقايق لحتى يتغير عندي لون البيض ويصير لونه على بياض. وأكيد راح نضيف معلقة صغيرة من الفانيليا. بعد ما خفقنا البيض لمدة 5 دقايق، بهاي المرحلة ببلش أضيف البتر ميلك اللي عملناه بالتدريج. وبعد هيك بنضيف ربع كوب من عصير الليمون. وآخر شي راح نضيفه اللي هو طبعا الطحين، وراح أضيفه على دفعتين. بس نضيف الطحين، ما نخفق ونبالغ بالخفق، بس مجرد إنه يختفي عندي الطحين. وهيك عندي قوام خليط الكيك بعد ما ضفت كل كمية الطحين. طبعا هون ضفت الخليط جوا القالب اللي راح أخبز فيه. طبعا أنا اخترت هذا القالب، دهنته بالزبدة والطحين، وأخذ معي بالفرن مدة 45 دقيقة، ولازم نحطه بفرن محمى مسبقا. هلأ راح نبلش نجهز للصوص اللي راح نضيفه على وجه الكيكة. في عندي هون كوب من السكر الناعم، سواء طحنتوه في البيت أو جبتوه جاهز، لازم تنخلوه عشان تضمنوا إنه يخلو من الحبيبات وما يزعجكم أثناء الشغل. وهلا راح أضيف على السكر معلقة صغيرة من الفانيلا. وراح أبلش أضيف عصير الليمون على السكر بالتدريج، وأحرك لحتى أوصل لقوام الصوص المطلوب. وإحنا ما نضيف الليمون دفعة واحدة عشان ما يطلع عندي الصوص خفيف.
وهيك عندي قوام الصوص لازم يكون مش تقيل كتير ولا خفيف، لازم تكون كثافته متوسطة. وهنا طلعت عندي الكيكة من الفرن، يعني ما بدي أحكي لكم عن الريحة الرائعة اللي عبت المطبخ. طبعا لازم أترك الكيكة تبرد بدرجة حرارة المطبخ بشكل جيد قبل ما أضيف عليها الصوص، لأنه لو ضفنا الصوص عليها وهي سخنة ما رح يمسك عليها. بس بردت عندي الكيكة بشكل جيد، هلأ راح أبلش أوزع عليها الصوص. لازم تجربوها هاي الكيكة لأنها جدا منعشة وطعمها بجنن. وهذا الشكل النهائي عندي للكيكة، وحبيت إني أزينها بشرحات الليمون لحتى تدل إنها كيكة ليمون. وبتشكر كل حدا كمل الفيديو للآخر، وبشكره جدا على حسن المتابعة، وإن شاء الله بشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة.